السلام عليكم. دونك غادي نشوفو الانترسيكسيون ديال لي زونسومبل او بيان دي زانترفال مزيان. دونك غادي نبداو لي زونسومبل. دونك كيتبع معايا وغادي تفهم. دونك دابا مثلا غنشوف واحد لونسومبل، مثلا واحد لونسومبل غادي نسميوه باغ اكزومبل، نسميوه او 1. فوالا او 1. وندير واحد لونسومبل واحد اخر، ياك، ونسميوه او 2. مزيان. واخا هاد لونسومبل او 1 غنشوفو شنو فيه. باغ اكزومبل لونسومبل او 1 نديرو فيه باغ اكزومبل ا، نديرو فيه B، نديرو فيه C، ونديرو فيه باغ اكزومبل F. مزيان. واخا لونسومبل او 2 نديرو فيه W، نديرو فيه T، ونديرو فيه البي، ونديرو فيه تا هو باغ اكزومبل R. مزيان. الوغ دابا غادي نهضرو على الانترسيكسيون ديال هاد لي دو زونسومبل. شنو معني ديال الانترسيكسيون؟ اي التقاطع باللغه العربيه. مزيان. الانترسيكسيون هي التقاطع. شنو يعني التقاطع؟ التقاطع هي لي زيليمون كومان، يعني العناصر المشتركه ما بين هاد المجموعتين. دابا كاينه المجموعه او 1 اللي فيها الا والبي والسي والاف، وكاينه مجموعه او 2 اللي فيها دبليو والتي والبي والار. الوغ هاد جوج مجموعات شنو العناصر المشتركه بيناتهم؟ باغ اكزومبل حيت دابا في الاو 1 كاينين عناصر اللي كاينين في الاو 1 ما كاينينش في الاو 2، وكاينين عناصر اللي كاينين في الاو 2 ما كاينينش في الاو 1، وكاينين عناصر اللي كاينين فيهم بجوج. دونك الا لاحظتي معايا لانه شكون هما العناصر المشتركه ما بين او 1 و او 2؟ شنو غادي نلاحظوا؟ بان العناصر المشتركه ما بيناتهم هو لو بوين بي. فوالا. دونك شكون هو العنصر المشترك بين او 1 و 2؟ هو لو بوان بي. الوغ كو ا كاين في الاو وما كاينش في الاو 2، كاين في الاو 1 وما كاينش في الاو 2، سي كاين في الاو 1 وما كاينش في الاو 2، الاف كاين في الاو 1 وما كاينش في الاو 2. الوغ دبليو كاين في الاو 2 وما كاينش في الاو 1، تي كاين في الاو 2 وما كاينش في الاو 1، الار كاين في الاو 2 وما كاينش في الاو 1. دونك شنو كاين؟ دونك لونسومبل او 1 و او 2 كيشتركوا بجوجهم عندهم نفس الاليمون اللي هو بي، هو الاليمون الوحيد اللي كاين فيهم جوج هو بي. دونك واخا هاد القضيه ديال العنصر المشترك كيفاش كنديرو نكتبوها ماتيماتيكمون؟ كنكتبو، ها انت شوف معايا، ركز معايا، كنديرو او 1 لونسومبل الاول او 1 اون انترسيكسيون. فوالا هو الرمز ديال اون انترسيكسيون avec quoi؟ avec E2 égale à combien؟ égale à l'ensemble commun. l'élément commun. شنو l'élément commun اللي قلنا؟ هو B. B وكديروا هنايا لي زاكولاد. سي بون. دونك هذا هو الرمز ديال التقاطع، يعني ديال العناصر المشتركة. مزيان. دونك كنديرو او 1 تقاطع او 2 تيغال العنصر المشترك او العناصر المشتركة. واخا نديرو واحد ليكزومبل واحد اخر باش نزيدو نفهمو. دونك غادي نديرو او 1 ان اوتر انصومبل او 2. واخا نديرو واحد الدائرة. مزيان نديرو واحد الدائرة هكا. مثلا او 1 نعطيوها باغ اكزومبل ا، نعطيوها بي، سي، دي، اف، جي. الاو نعطيوها ار، تي، سي، ا، بي، ونديرو دبليو. مزيان. دونك دابا نمشيو نشرشيو على من؟ غادي نمشيو نشرشيو على العناصر المشتركة. دونك لانترسيكسيون ديال لي دو زونسومبل. لانترسيكسيون ديال لي دو زونسومبل شكون هي؟ دونك E1 en intersection avec E2 est égal à combien؟ نفتح المعقوفة ديالي ونبدا نشوف. واخا A كاين في ال E1، واش كاين في ال E2؟ وي كاين في ال E2. بيسكو كاين في ال E1 وكاين في ال E2، شنو كندير؟ لانترسيكسيون ديالهم. دونك بيسكو كاين فيهم بجوج، دونك نزيدو تا هو مع العناصر ديال الانترسيكسيون. E1 en intersection avec E2، E1 تقاطع E2 هي نحل لو سانغلو اتاكال، نحل سانغلوطون ديالي ونكتب العنصر الاول اللي لقيتو مشترك، نزيد لو بوان بي. واش كاين في الاو 2؟ ها هو دا كاين في الاو 1. وي كاين في الاو 2، يعني حتى هو من العناصر المشتركه. بوان بي.
زيد واخا نمشيو نشوفو سي. سي كاين في لو 1 واش كاين في لو او 2؟ وي كاين في لو او 2 دونك سي ترونكيل. دي كاين في لو 1 وي واش كاين في الاو 2؟ لا ما كاينش دونك ما نكتبوش. واخا اف كاين في الاو 1 وي واش كاين في الاو 2؟ لا ما كاينش ما نكتبوش. جي كاين في الاو 1 وي واش كاين في الاو 2؟ ما كاينش دونك ما نكتبوش. دونك العناصر المشتركه اللي ما بين او 1 و او 2 هما الا والبي والسي. دو سامبلومون احنا لقينا الانترسيكسيون التقاطع ديال المجموعه الاولى مع المجموعه الثانيه. Donc E1 en intersection avec E2, les éléments A, B et C, tout simplement. Donc, un exercice d'application. Application. Donc, on dit que l'application. Voilà, je sais que c'est barré. Application. Voilà. Donc, on dit que juste les ensembles, l'ensemble E1 et l'ensemble E2. غادي نحاول نبدلهم على اللي فاتوا وغادي تعطيني l'intersection ديالهم. Voilà, l'ensemble E1, l'ensemble E2. Donc l'ensemble E1, elle dit attaque fait par exemple R. Donc de la couleur, noir. Donc elle dit attaque R, l'attaque T, l'attaque U, l'attaque X, l'attaque M, l'attaque N. واخا E2 نعطيو فيها O، نعطيو فيها B، نعطيو فيها تي، نعطيو فيها ان، ونعطيو فيها صافي برك. نزيدو شي حاجة واحدة أخرى نعطيو فيها باغ اكزومبل بي اي كيو. مزيان. دونك لا كيسيون سي دو شيرشي كيما كنا كنجاوبو قبيلات. شيرشي chercher E1 en intersection avec E2. Et voilà l'application. Donc هاد l'application هادي هادي تجاوب عليها ودي تصيفطها لي نشوف لا ريبونس ديالك. سي بون باش نعرفك بانك فهمتي داكشي اللي درنا. يلا على بروشين. votre prof Chouati.